أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين अब इनको इकट्ठा पढ़ेंगे तो ये अलिफ साइलेंट. إن الذين كفروا إن الذين كفروا وماتوا إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون ولا إذا سيب لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون ولا هم ينظرون